وأمر الله سبحانه وتعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بأن يعلن شرقا وغربا وشمالا وجنوبا: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. فكان هذا الإعلان، فكانت الرسالة النبوية التي بينها النبي صلى الله عليه وسلم ما كانت مختصة بأي قبيلة دون قبيلة، بأي قرية دون قرية، بأي جماعة دون جماعة، بل إنها كانت عامة، إنها كانت صائرة، إنها كانت متجهة إلى كل فرد، إلى كل بشر يعيش في هذا العالم. لأن النبي صلى الله عليه وسلم ولد في هذا الشهر حينما كانت الإنسانية ظالمة ومظلومة وضاربة ومضروبة وقاتلة ومقتولة وقاهرة ومقهورة ومجتهدة ومضطهدة ومسيطرة ومسيطرة. وكانت الإنسانية كلها متسكعة في الضلالة والسفاهة والجهالة العمياء. وكانت الإنسانية تظلم بعضها بعضا، ويأكل الأقوياء الضعفاء، ويظلم الأقوياء الضعفاء. ففي مثل تلك البيئة الشريرة الله سبحانه وتعالى بعث النبي صلى الله عليه وسلم رسولا هاديا قائدا رائدا فائدا، وجعله أسوة حسنة لكل فرد من أفراد هذه الأمة، بل لكل فرد من أفراد هذا العالم. وأمر الله سبحانه وتعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بأن يعلن شرقا وغربا وشمالا وجنوبا: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. فكان هذا الإعلان، فكانت الرسالة النبوية التي بينها النبي صلى الله عليه وسلم ما كانت مختصة بأي قبيلة دون قبيلة، بأي قرية دون قرية، بأي جماعة دون جماعة، بل إنها كانت عامة، إنها كانت صائرة، إنها كانت متجهة إلى كل فرد، إلى كل بشر يعيش في هذا العالم. أيها الناس، إن النبي صلى الله عليه وسلم قد بذل نفسه لإخراج الإنسانية المتسكعة في الظلمات إلى النور. وإن النبي صلى الله عليه وسلم قام الإنسانية بإخراجها من الظلمات ومن الحضيض ومن الانحطاط الخلقي إلى الترفع، إلى الازدهار، إلى التقدم. فيا أيها الناس، إن هذا الشهر المبارك إنه يذكرنا بأن نذكر النبي صلى الله عليه وسلم، بأن نطالع حياة النبي صلى الله عليه وسلم المباركة العطرة